في تقديري الموقف الرسمي الكردي السوري مغيب تماما من الإعلام الرسمي التابع للدولة، وهذه الدولة يفترض أن تكون دولة الكل، دولة الكل، والإعلام إعلام الكل، ليس فقط إعلام جماعة الجولاني. بمعنى ينبغي للرأي المؤيد لموقف الهجري أن يكون حاضرا، طالما أنه نظام الجولاني يعتبر السويداء جزءا أصيلا من سوريا، فينبغي للتيار المعارض لنظام الجولاني في السويداء أن يكون حاضرا ومرحبا به في الإعلام الرسمي. هكذا هي الديمقراطية. طبعا إذا أنتم تؤمنوا بشيء اسمه ديمقراطية، ينبغي لإعلام الدولة، لأنه الدولة دولة الكل والإعلام إعلام الكل، يعني مش إعلام طائفي أو جهة معينة تجير لصالح جماعة معينة، طائفة معينة، دين معين، مجموعة سياسية معينة مثل حزب البعث. الدول الديمقراطية اللي بتحترم نفسها، إذا نظام الجولاني بيحترم نفسه وبيعتبر نفسه نظام مدني ديمقراطي منفتح، لازم وضروري يكون الإعلام السوري الرسمي منفتح على الآراء المعارضة في الساحل السوري، في شرق الفرات، في التيارات السنية الإسلامية السنية. يعني محمد حبش ينبغي أن يكون حاضرا وموجودا. هاي الدولة دولة محمد حبش كمان. معاذ الخطيب ينبغي أن يكون حاضرا. هاي الدولة دولة معاذ الخطيب كمان، مش بس معاذ محارب. معاذ الخطيب كمان لازم يكون موجود. رياض ضرار لازم يكون موجود في هذا الإعلام، مش بس يعني شو كان اسمه هذا الأهبل اللي من الدير. في أنا وياه هيك شوي هيك اشتبكنا على تلفزيون سوريا. مين كمان بتكون يعني؟ هيثم مناع كمان لازم يكون موجود وحاضر وفي إعلام سوريا. هاي بلده، هذا إعلامه، مش بس يعني يعني بتجيبوا من درعا كم واحد من يعني من نمرة معاذ محارب، ما بعرف إذا هو من درعا أو من الدير، ما يعني هيك شيء يعني. فهي دولة الكل، لازم هذا الإعلام يكون إعلام الكل، الكرد كمان، المعارضين. يعني الكرد مش على مستوى الأفراد، يعني بيجيبوا حوشنج أوسي وبيجيبوا حسين شلبي أو بيجيبوا مثلا يعني المعروفين أو الذين يعني يتكرر وجودهم أو حضورهم على هاي المنصات الإعلامية، وما بيخلونا. يعني مثلا أنا ما في مقابلة أو مشاركة على منصة على تلفزيون سوريا وما بيقاطعوني ويستفزوني وما بيخلوني أكمل فكرتي ويرشقوني هيك بالأباطيل والأكاذيب من المقدم أو المقدمة أو من الضيف الموجود في الاستوديو. ما مرق شيء هيك واحد يقول انه بالفعل انه هاي المشاركة كانت مجدية وبدون استفزاز، ما شفت. ف الموقف الرسمي الكردي متمثلا في قسد والمجلس الوطني الكردي غائب، مغيب تماما من المشهد الإعلامي الرسمي السوري. منقول تابع لنظام الجولاني. ليش؟ لماذا يعني هذا الإعلام يقتصر أنه يجيب وحدة دجالة اسمها فاتن، أو مثلا واحد أهبل مسطول مطرود من حزبه تهمة الاتجار بالحشيش والمخدرات وما بعرف شو، يعني بصرف النظر التهمة صحيحة ولا لا، مثل واحد اسمه علي تمة، أو بيجيبوا رديف مصطفى أو عبد العزيز التمو المنبوذ في عائلته يجي ويتاجر مثلا بدم الشهيد الكبير والعظيم الراحل مشعل التمو. يعني ليش هاي النماذج السخيفة؟ يعني هذا الإعلام ينبغي أن يكون حاضر في الساحل، مش على مستوى يعني مراسلين، لا لا، على مستوى استضافة قيادات
قادة رأي من الساحل السوري، قادة رأي ومؤثرين وفاعلين في السويداء، ومش بس يركزوا على البلعوس. إيه يعني شو السويداء كلها بلعوس؟ مش معقول يعني. هذا من جهة.